تبارك الله الشتاء ما وقفاتش. كنشربوا قهوة في باب شله، قادوا لينا البلاصة فين غادي نجلسوا ونشاركوا معكم القهوة والجليسه ما شاء الله. تمام حتى لاخر الفيديو ونشارك معكم. كنستناو la demande ديالنا تجي café crème باش نشربوها في هاد البلاصة هادي ونشاركوا معكم. الثمن اللي الثمن جاري طالع بزاف. كما كتشوفوا البلاصة واعرة بزاف، high quality. تبارك الله قوات علينا الشتاء ما شاء الله. ودخلنا لداخل هنايا، خلينا la terrasse وطلعنا من الفوق. الجو جد رائع ما شاء الله. هاي café crème. كما شفتوا معنا الاخوان ديك القهوة هذيك café crème في ديك البلاصة في باب شاله 50 درهم. تبارك الله الشتاء ما وقفاتش، اضطرينا باش نطلع للفوق، يعني الشتاء تبارك الله ما شاء الله قوية. كما شفتوا هذه هي الجليسه ما شاء الله.